الدكتور خالد شخير تفضل. شكرا الأخ الرئيس. أنا في البداية أود أن أتقدم بالشكر للأخوة في النقابات والاتحادات اللي أثبتوا أنهم أكثر تعقلا من الحكومة. البعض وصف الأخوة في النقابات ووجه نداء لهم وقال لهم أمانة، الكويت أمانة، رفقا بالكويت. أنا أقول هذا الكلام يوجه للحكومة ولا يوجه للنقابات. النقابات مارست دورها، النقابات والاتحادات العمالية مارست دورها اللي كفلها لها القانون، قانون منظمة العمل الدولية اللي حكومة دولة الكويت وقعت عليه، سمح للنقابات بعمل إضرابات، ولكن تعقلا منها أعطت مجلس الأمة الفرصة للقيام بحل هذه المشكلة. الأخ الرئيس، المشكلة اليوم أن رئيس الحكومة اشترط مقابلة النقابات تعليق الإضراب، وكأنه يقوم بوصاية على هذه النقابات. في الطرف الآخر نجد أنه استقبل مجموعة المتطوعين بنفس اليوم. أنا أفهم أن رئيس الحكومة يفاوض النقابات، وإن كنت تختلف مع الطريقة اللي يتفاوض مع النقابات فيها، لكن ما لا أفهمه تدخل أمثال الأحمد في قضية الإضرابات. أنا أطلب من الحكومة أن تبين شنو الصفة القانونية لتدخل أمثال الأحمد. إذا كان لها صفة قانونية يخبرونا عشان نخاطبها بصفتها الرسمية. إذا لم يكن لها صفة قانونية يجب أن تبعد عن هذا المجال. المشكلة اليوم الأخ الرئيس إنه يخرج لنا واحد أمس يقول سيرنا الطيارة، أول طائرة نسيرها نحن متطوعين، وأفرغنا 3 باخرات. أين السند القانوني لمثل هذه الإجراءات؟ هل هذه الإجراءات صحيحة؟ أن يقوم ناس متطوعين بالقيام بأعمال موظفين في الدولة. الأخ الرئيس، المشكلة الحقيقية اللي خلت كل المواطنين يتقدمون بطلب زيادة رواتبهم هي إخفاق مجلس الخدمة المدنية بدوره. اليوم السبب الرئيسي وراء هذه المشكلة هو عدم قيام مجلس الخدمة المدنية بدوره وتطبيق القانون اللي حتم على مجلس الخدمة المدنية بإجراء تفضل. أساس المشكلة هو مجلس الخدمة المدنية. مجلس الخدمة المدنية مطلوب منه وفق القانون القيام بإجراء دراسة شاملة لجميع رواتب الموظفين في الدولة، وبالتالي لم يقم مجلس الخدمة المدنية، وهذا السبب اللي خلى في تفاوت بين رواتب الموظفين. من يحمل نفس المؤهل العلمي ويمارس نفس العمل يختلف راتبه من جهة لجهة. وأنا أقول اليوم الحكومة في خطابها ما بينت لنا شنو الأسباب. جاءت بكلمة تحذرنا من الزيادات، ولكن ما وضحوا شنو الدراسة اللي قاموا فيها اللي بناء عليها تم هذه الزيادات. أنا طالب الأخ الرئيس من المجلس الموقر أن يتم رفع الزيادة من 25 إلى 50 إذا كنا جادين. وأنا أقول للإخوان في المجلس إذا الحكومة لم تقدم تصور واضح على الزيادات المقدمة يجب على أعضاء المجلس تبني الزيادات لكل نقابة على حدة ونقرها بتشريع في قبة عبد الله السالم، ونقوم بما قام به المجلس السابق في إقرار كادر المعلمين بلا منة الحكومة. شكرا لك الرئيس.